أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لديننا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لدنيانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لما أهمنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن بغى علينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن كادنا بسوء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند القبر. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الصراط. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن حسدنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الموت. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند المسائل. صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الحساب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الميزان صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الجنة والنار صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند اللقاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نعم المولى ونعم النصير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله العظيم الحليم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله رب العرش العظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لديننا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لدنيانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لما أهمنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
حسبنا الله لمن بغى علينا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لمن كادنا بسوء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند القبر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الصراط صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لمن حسدنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الموت صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند المسائل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الحساب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الميزان صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الجنة والنار صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند اللقاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نعم المولى ونعم النصير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله العظيم الحليم صلى الله على محمد
محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لديننا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لدنيانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لما أهمنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن بغى علينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن كادنا بسوء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند القبر. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الصراط. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن حسدنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الموت. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند المسائل. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الحساب. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الميزان. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الجنة والنار. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند اللقاء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. نعم المولى ونعم النصير. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لديننا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لدنيانا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لما أهمنا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن بغى علينا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن كادنا بسوء، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند القبر، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الصراط، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن حسدنا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الموت، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند المسائل، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الحساب، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الميزان، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الجنة والنار، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند اللقاء، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله على محمد
محمد صلى الله عليه وسلم. نعم المولى ونعم النصير. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لديننا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لدنيانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لما أهمنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن بغى علينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن كادنا بسوء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند القبر. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الصراط. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن حسدنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الموت. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند المسائل. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الحساب. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الميزان. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الجنة والنار.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند اللقاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نعم المولى ونعم النصير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله العظيم الحليم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله رب العرش العظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لديننا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لدنيانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لما أهمنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لمن بغى علينا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لمن كادنا بسوء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند القبر صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الصراط صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لمن حسدنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الموت صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند المسائل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الحساب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الميزان صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الجنة والنار صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند اللقاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نعم المولى ونعم النصير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم